السؤال الأخير قبل الانتقال قليلا إلى الملف اللبناني تحديدا ترسيم الحدود، هل انتهت الغيمة السوداء بين السعودية وأمريكا؟ وهل يعني بعض المصادر اعتبرت أيضا أن زيارة بايدن إلى السعودية هي انتقاص من دور أمريكا المهم في رسم سياسات العالم؟ بدي أعرف وجهة نظرك أكثر بهذا الموضوع. هناك خلافات، هناك ملفات يعني نختلف عليها مع تختلف فيها الولايات المتحدة مع السعودية، لكن إذا نظرنا إلى الصورة الكبرى هناك ملفات أكثر بكثير يوجد توافق كبير لها. ومن جهة أخرى هناك يعني نعود إلى الخطأ الأمريكي، تم التركيز على بعض الخلافات بين السعودية وبين الرياض وواشنطن، وتم يعني تجاهل العديد من المسائل التي تقوم بها السعودية بدور هام جدا داخليا وخارجيا. يعني نتحدث اليوم عن حزمة إصلاحات كبرى في المملكة، وللأسف واشنطن لا تقوم بتقدير هذه النقاط الإيجابية وتركز فقط على النقاط السلبية. يعني هذه ليست طريقة للتعامل مع الشريك. هل لك أن تذكر بعض هذه الإصلاحات أو رزمة الإصلاحات التي تحدثت عنها التي قامت بها السعودية وواشنطن لم تقدرها؟ طبعا السعودية، المجتمع السعودي مجتمع تقليدي جدا، وهذا ليس سرا. الإصلاحات التي يقوم بها الأمير محمد بن سلمان اليوم لتغيير هذا النمط الحياة السعودي والانفتاح على على تنمية الاقتصاد والسياحة، هذا أمر هام جدا. يعني نحن رأينا أن هذا الانغلاق الذي كان في السعودية في العقود الماضية أدى إلى مشاكل داخلية وخارجية في السعودية، يعني نتحدث عن الإرهاب هنا. اليوم هناك تغيير مجتمعي هام جدا يحصل في السعودية، ويجب على الولايات المتحدة التي هي ناشدت السعودية على التغيير الذي يحصل اليوم أن تقدر صعوبة وحساسية هذا التغيير وأهميته أيضا بالنسبة للسعودية والولايات المتحدة.